هاي كيف كان اليوم. نحن خرجنا من السيارة وهون احنا ناكل حاجة بالطريق لأننا ما فاهمين الفرية، وانتم باش تتفرجوا معنا الفرية. شوفوا هون الريقر راهي هاي الكلام، وهون ناكلوا أشياء ناكلوا. لا تنسوا الاشتراك وسبسكرايب. باي، بعد نتقابلوا. شوفوا هون خريطة، هون خريطة اللي فيها الحيوانات. شوفوا هون عنا المدخل، هون أسود، هون وهاي المكان اللي هذا المكان. مازلنا انا ماشيين. اجروا عصفورة غوز محلاها. يلا اللي شبت نمشي وتعرفي مش نحط عند شيء ما يجي معهم. نمشي من العرض نتاع فوق بعد نقدر ندور. باهي ياخذوني امي. نمشي من العرض نتاع اللي فوق العشرة هاي نمشي. هاي شدوها. هاي شيلوها. هاي بالي توصيب تصورهم العباد. قول البوك قولهم ما تجوش قدامي. باهي شوفوا ما تظهروش. شوفوا ما احلى. هات فهد.
لبوها هذه فما برشا مش واحد برك شفتوا الابيض واحد ما احلى هذا المكان. شوفوا شوفوا واو واو شوفوا شوفوا المكان حلو كتير كتير. شوفوا الولد صغير انتبهي ولا انتبهي؟ باش نعمل توك السحر. سحر غريب. هذيك عادي وبعد دور نطلب احنا جينا بالعكس شنو ايش نفرج فيك دايما اش بيك ايوه نفرج فيها هديه كل زرافة كلهم كبار. زينوبة اغزلي اغزلي فين شقة يا زينوبة زينوبة هاي غارق. ليه تشوف ايجا الجنة هذه الفيل البقرة هذه لون سيارة عجل هندي